السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم أعزائي الطلبة في المحاضرة رقم 2 من الوحدة الأولى اللي بعنوان Basic Concept. والمحاضرة اللي فاتت ركزنا على الشحنة والتيار، ولقينا أنه هنالك علاقة وطيدة أو وجهان لعملة واحدة، أنه الشحنة هي أساس التيار إذا تحرك تحت تأثير فرق جهد. وهذا هو محاضرة اليوم. محاضرة اليوم اللي هي الفولتج باور اند انرجي. والصورة التعبيرية هذه طبعا هذه بتستخدم على لوحات التحكم في مصدر الطاقة في أي شركة أو أي مصنع أو أي بيت، فبتعرض لك قديش الفولتج اللي جاي من الشركة، قديش قيمة التيار، وقديش اللي هو مقدار الاستهلاك اللي هو الباور. هذه معلومات مهمة جدا، وحتى نستفيد منها بدنا نفهم ايش معنى كل واحدة فيهم. زي ما فهمنا التيار انه هو عبارة عن تدفق من الشحنات تحت تأثير فرق جهد، الآن بدنا نفهم ما معنى فرق جهد اللي هو البوتنشال. وموقع هذه المحاضرة بتيجي في الجزء الرابع والخامس من سلسلة محاضرات بيزك. وزي ما انت شايف الدائرة الكهربية في صورتها البسيطة، سويتش واللي هو اللود المصباح، ومصدر فرق الجهد. مصدر فرق الجهد، وكيف بعرف قيمة فرق الجهد؟ بشبكه على فولت ميتر فبيعطيني 12 فولت. في محاضرة اليوم بدنا نعرف ايش معنى كلمة 12 فولت بالضبط. الفيوز هذا هو فقط فيوز حماية، لأنه إذا التيار تدفق لأي سبب من الأسباب بقيمة كبيرة ممكن الأسلاك هذه تنصهر أو البلاستيك المادة العازلة تبعتها تسيح فبتولع نار. لكن قبل ما الأسلاك هذه تسيح وتسرع حرتها هذا الفيوز بينصهر، ومجرد ما انه ينصهر معناته بيفتح ايش؟ بتصير الدائره اوبن سيركت، لا يمر فيها تيار، وهيك انت بتحافظ على ممتلكاتك بدون اي مشاكل من خلال الفيوز. سؤالنا المطروح الان اللي هو what is the meaning of potential difference or voltage؟ اذا potential difference هي فرق الجهد، من هنا طالع حنطلق عليه اسم فولتج. اوكي؟ وطبعا مصدر فرق الجهد او الفولتج هو الباور سبلاي في اي صوره من الصور، سواء صوره كيميائيه او صوره مولد كهربائي او خلايا شمسيه او اي طاقه، هذا عباره عن مصدر فرق الجهد. خلونا مع بعض نفهم من خلال تشبيه موضوع فرق الجهد بما يحدث في شغله احنا بنتخيلها في حياتنا العامه، وهو الماء. لو سالكم سؤال الان، الوعاء اللي في واحد والوعاء في اثنين وفي بينهم انبوب، هل تتوقع أن يكون هنالك أي تدفق للسائل من الواحد إلى اثنين أو من اثنين إلى واحد؟ إطلاقا لا. شغلة بديهية جدا، لأن ارتفاع الماء يساوي ارتفاع الماء في النقطة الثانية. إذا ما اديت خط مستقيم حتلاقيهم إنهم يقعوا على نفس الإيش؟ على نفس الارتفاع. إذا في الحالة هذه no water flow. لو طلبت منك تفكر بطريقة لجعل الماء يتدفق بدون أن تسحب أي ماء أو تضيف أي ماء، ماذا تفعل؟ بنزيد الضغط. إذا أنت بتعمل برشر، برضو فكرة حلوة، تضغط برشر فبتجبر الماء. إذا أنت لما بتعمل برشر بذلت قوة ولا ما بذلتش قوة؟ صحيح ولا لا؟ أدت إلى إزاحة السائل إلى أسفل، أليس هذا شغل؟ والشغل هو صورة من صور الطاقة. إذا يجب بذل شغل في البداية لجعل الماء يتدفق، صح ولا لا؟ الآن لما أنت تبذل شغل على الماء بإيدك، الماء إيش بيكون عنده؟ فرق في طاقة الوضع. طالما صار فيه فرق في طاقة الوضع فالماء يتدفق من هاي تو لو، من طاقة الوضع المرتفعة إلى طاقة الوضع المنخفضة. طيب في طريقة ثانية أنا بدي استخدمها الآن، وهي إني أنا بدي أرفع الدورق أو الوعاء الثاني. بمجرد ما إني أرفع الوعاء إلى الأعلى بتبذل قوة إلى الأعلى. هذه القوة بذلتها ضد الجاذبية الأرضية ولا لا؟ إذا أنا في عندي مجال جاذبية أرضية اتجاهه إلى الأسفل، فبذلت قوة إلى الأعلى. طالما أنت بذلت فورس إلى الأعلى ضد الجاذبية الأرضية، فأنت أكسبت هذا الوعاء رقم 2 طاقة. هذه الطاقة ايش سميناها زمان؟ potential energy. وبدي أضيف عليها كلمة gravitational potential energy، لأنه هاي طاقة الوضع اكتسبت من الشغل المبذول ضد عجلة الجاذبية الأرضية. لو أنت في مجال ما فيش فيه مجال الجاذبية الأرضية، في مركبة فضائية مثلا، إيش بيكون؟
بترفع الماء في اي مكان بدون ما تبذل شغل. ليش؟ لانه فيش في. اذا ايش كتبت انا هنا؟ work is done on الانبوبه 2 by force against gravitation. اذا ووتر بذل عليه شغل من خلال رفع الوعاء الى الاعلى ضد الجاذبيه الارضيه، فتسبب في اكسابه ايش؟ طاقه وضع. انتبه للكلمات هذه، لانه احنا لما بنتعامل في الكهرباء سنستبدل مجال الجاذبيه الارضيه بالمجال الكهربي. اوكي؟ طيب اذا في الحاله هذه تختلف عن الحاله هذه، انه اصبح عندي هنا بوتنشال انرجي. البوتنشال انرجي من الطبيعي انها تتحول الى كاينيتيك انرجي بسبب وجود هاي ديفرنس، وهنا ارتفاع مقداره اتش، ومقدار فرق الطاقه. كيف بنحسبه؟ البوتنشال انرجي لو جيت اكتب لك البوتنشال انرجي ضد الجاذبيه الارضيه ايش بيساوي؟ بيساوي ام كتله الماء في عجله الجاذبيه الارضيه في مقدار الارتفاع. وكل ما زاد الارتفاع كل ما زاد فرق الايش؟ طاقه الوضع، وكل ما زادت طاقه الحركه. اذا يتدفق الماء في الحاله هذه من الانبوبه رقم 2 الى الانبوبه رقم 1، ويستمر التدفق الى ان يعود سطحي الماء متساويا. بنمثل الحاله هذه ايضا بشكل اخر. اذا صار عندي الان نو ووتر فلو، بوتنشال انرجي، كاينيتيك انرجي. مين مفتاح البوتنشال انرجي؟ الفورس. وليش صارت بوتنشال انرجي؟ لانها ضد الجاذبيه الارضيه بذلت شغل، والشغل وطاقه الوضع وطاقه الحركه هي عباره عن مفاهيم كلها تمتلك وحده ايش؟ الجول. الان انت بايدك بترفع الكره الى الاعلى بهذا الشكل، فلما بترفع الكره للاعلى ماذا تفعل؟ تحرك الكره ضد عجله الجاذبيه الارضيه، فكل ما زادت ايدك في الارتفاع كل ما اكسبت الكره طاقه وضع. ليش؟ لانك انت بتبذل شغل، هذا الشغل تكتسبه، الشغل اللي انت بذلته من وجهه نظرك انت. لو سالت الكره ماذا تمتلك الان؟ حتقول لك انا بمتلك طاقه وضع. الان لو انا فلتت الكره من ايدي تتحول طاقه الوضع الى ايش؟ الى طاقه حركه. هذا ما نبحث عنه في البطاريه، اني انا ببذل شغل على البطاريه في عمليه شحنها لاحداث فرق في طاقه الوضع، بسميه فرق في الجهد. هذا الفرق في الجهد لما بشبك البطاريه في الدائره الكهربائيه زي انبوبه الميه بسمح للالكترونات انها تروح من الضغط العالي الى الضغط المنخفض. اورجيك المثال هذا كيف. خد بالك معايا، انت تعلم انه لو جبت لوح مشحون بشحنه موجبه ولوح مشحون بشحنه سالبه يتولد بينهما مجال كهربي. اتجاه المجال الكهربي الى الاعلى، مظبوط ولا لا؟ وهو حالة تشابه تماما حالة عجل الجاذبية الأرضية، ولكن هنا اتجاه الجاذبية الأرضية إلى الأسفل. الآن إذا أنا وضعت إلكترون، الإلكترون يمتلك شحنة سالبة، إذا وضعت إلكترون عند القطب السالب عند الإيش؟ اللو بوتنشال، وتركته من إيدي زي كده، ماذا سيفعل؟ حيروح ناحية مين؟ المجال الموجب. وبالتالي الإلكترون هنا لأن شحنته سالبة تحرك عكس المجال فهبط الى الاسفل. خد بالك معايا، هاي الالكترون انتقل من الهاي بوتنشال الى ايش؟ اللو بوتنشال، وبالتالي اصبح عندي تناظر ما بين ما يحدث في حاله مجال الجاذبيه الارضيه لما انت ترفع كره الى الاعلى وتتركها من ايدك. الان انا بديش ارفع كره، بدي ارفع شحنه من منطقه اللو بوتنشال الى الهاي بوتنشال. هذا في الحقيقه بينعمل من خلال شحن البطاريه. لما انت تيجي تشحن البطاريه تشبكها في الكهرباء، الكهرباء بتبذل شغل لنقل الشحنات الموجبه الى القطب الموجب، ومن ثم نقل الشحنات السالبه الى القطب ايش؟ السالب. وبالتالي لو كان انت عندك هذه هي البطاريه تبعتك وحطيتها على مصدر لفرق الجهد، وطبعا هنا حيحط لك شحنه سالبه وهنا حيحط لك شحنه ايش؟ موجبه. طبعا عمليه الشحن تستمر فتره من الزمن، ممكن تقعد ساعه ساعتين حسب الموضوع هذا. في بدايه الشحن ايش بصير؟ بتبدا الشحنات الموجبه تروح بسهوله لانه فيش قطب موجب هنا، فبتروح بسهوله على مين؟ على القطب الموجب. لكن الشحنه الخامسه او السادسه او المية اللي بدها تروح على هنا بدها تبذل البطاريه او مصدر الطاقه شغل لاجبار الشحنه الموجبه انها تتزاحم مع مين؟ الشحنات الموجبه الموجوده على وين؟ على قطب البطاريه الموجب، عشان هيك بتسخن البطاريه. اذا البطاريه في الحقيقه في داخل الدائره الكهربيه
هي عبارة عن مصدر فرق الجهد أو مصدر إيش؟ الفولتج الذي سوف يقوم ببذل أو بتحويل طاقة الوضع المختزنة فيه إلى طاقة حركة. وهي طاقة الحركة مين بيكتسبها؟ بتكتسبها الشحنات في التدفق في داخل السلك. إذا لو ما فيش عندك فرق جهد في الدائرة لن يكون في عندك تيار ولن يكون في عندك عمل. إذا بدي اياك تبقى فاهم، بدي اياك تحس بمعنى فرق الجهد زي ما حسيت بمعنى فرق طاقة الوضع لما رفعت الكرة إلى الأعلى وتركتها تسقط إلى الأرض. لكن إحنا في الكهربية نحرك شحنات بدل الكرة ضد مجال كهربي، وهناك في الكرة كنا نحركه ضد مين؟ الجاذبية. وطالما وجد مجال يجب أن أبذل قوة عكس اتجاه المجال. يعني أنا بقول لك إياها بصراحة، لما أنت تكون بتسبح في البحر وفي عندك تيار مائي فبدك تسبح في عكس الاتجاه، بدك تبذل قوة حتى تخترق هذا المجال. لما بتخترق هذا المجال أو بتخترق هذا التيار ممكن تترك حالك والتيار حياخدك ماء ثاني ليش؟ لبرا. إذا أنت في الأول بذلت طاقة وضع، في الآخر حولت لك إياها إلى طاقة حركة ورجعتك ثاني. نفس الكلام بصير إيش في الكهرباء. نيجي الآن نحط التعريف الرسمي للفولتج. لاحظ إني بطلت أستخدم فرق الجهد أو البوتنشال ديفرنس، فولتج على طول. مرة ثانية، وجود قطب موجب ووجود قطب سالب لوحين متوازيين من معدن. عندما نقوم بشحن الأول بشحنة موجبة والثاني بشحنة سالبة، وهذا عبارة عن كاباسيتور المواسع تشبكهم على بطارية بتتراكم الشحنات الموجبة والشحنات السالبة. ماذا يتولد بينهما؟ يتولد بينهما مجال كهربي. طبعا المجال الكهربي هذا عبارة عن فيلد زي الجاذبية الأرضية. الآن لو وجد إلكترون هنا عند القطب الموجب، عشان توديه على القطب السالب يجب أن تبذل قوة. مظبوط ولا لا؟ لأن الإلكترون يرغب في البقاء على القطب الموجب. الآن احنا بدنا نشحن البطارية، فايش بعمل؟ بأجبر الإلكترون إنه يجي على القطب السالب، عشان لما أفك البطارية يكون عندي إلكترونات كتير هنا أستفيد منهم في يمين في الدائرة الكهربية. واضحة الفكرة؟ وبالتالي هذا الشخص اللي أنت شايفه هو الإكسترنال ايجنت اللي بيبذل قوة في تحريك الشحنة ضد عكس إيش؟ المجال. لما بتتراكب هنا شحنات سالبة بصير عندي طاقة إيش؟ وضع. لما بحطها في الدائرة بصير عندي طاقة حركة لتحريك الإلكترونات. بهذه البساطة. هل لو اجيت انت تعرف الفولتج ايش بنعرفه؟ بنعرفه من خلال الفورس. مش انت بدلت قوة هنا؟ اذا بقول force is required to move a charge against the electric field. ممتاز لعند هنا. When force is applied over a distance اذا في عندي work، لانك انت بذلت قوة على مسافة مقدارها دي فانت بذلت شغل. اذا الان تطور الموضوع من قوة عكس اتجاه المجال إلى شغل مبذول على الشحنة. وموضوع الشغل أبسط بكتير في التعامل معاه من الموضوع إيش؟ القوة، بسبب بسيط جدا. لما أنت بتقول فورس وإلكتريك فيلد كلاهما كميات متجهة، والتعامل مع الكميات المتجهة يزيد من تعقيد الأمور. ليش؟ لأنك بتتعامل مع كمية فيزيائية لها مقدار ولها اتجاه. لما خششنا موضوع الورك الشغل صارت الكمية ايش؟ قياسية، موجب وسالب. وهذا طبعا جمال موضوع الفولتج. انت تحررت من حاجة اسمها الكتريك فيلد وصرت تتعامل مع حاجة اسمها فولتج. الفولتج او البوتنشال ديفرنس is the energy required to move a unit charge through an element measured in volt. اذا صار تعريف واضح ومفهوم ومبسط لمين؟ للفولتج، انه هو عباره عن الانرجي. ليش انا استخدمت كلمه انرجي؟ لاني بذلت شغل، والشغل ما هو الا طاقه، وبالتالي كلمه طاقه مبذوله لتحريك الشحنه خلال الاليمنت هذه قد تكون مقاومه، ممكن تكون سلك، ممكن تكون ايش؟ بطاريه. دائما وابدا الاليمنت هذه عباره عن عنصر في الدائره الكهربيه بتجبر الشحنات انها تتحرك عليها باستخدام شغل. لذلك لما اجي اعرف انا الفولتج بقول ايش هو؟ الفولتج دائما بيكون ما بين نقطتين A و B، من النقطة A إلى النقطة B يساوي مقدار الشغل المبذول اللي هي الانرجي على الشحنة التي تحركت. وإذا بتلاحظ هنا اليونت اوف ذا فولتج
هي جول على كولوم، ولكن جول على كولوم هنستبدلها بكلمة فولت. لما بتتكلم على 1 فولت، لما بتقول انا عندي 1 فولت، لو شريت انت بطارية مقدارها 1 فولت، معناته the voltage between 2 points is 1 joule، هي عبارة عن 1 joule of energy is used to move 1 electron 1 column. من وين جبت التعريف هذا؟ من هنا 1 فولت بدل VAB بيساوي 1 فولت، إذا معناته إنه أنت عندك إمكانية من هذه البطارية إنها تبذل طاقة مقدارها 1 جول لتحريك 1 كولوم. لو كان عندك مثلا 12 فولت، أنت معك طاقة مقدارها 12 جول لتحريك 1 كولوم، وبالتالي حتتحرك بسرعة ايش؟ أكبر، وحيكون التيار ايش؟ أكبر. لذلك هنالك تناظر ما بين الطاقة والفولتج، عشان هيك كانت محاضرة اليوم اسمها فولتج باور اند انرجي. فولتج بولاريتي. نيجي للمهم، هذا اللي بيهمنا. اللي فات كان مبادئ ومفاهيم. لما تسمع كلمة فولتج تتذكر الشرحتين اللي فاتوا. الفولتج دائما في عندي ما بين نقطتين A و B لسبب بسيط جدا. طاقة الوضع، عمرك سمعت عن طاقة الوضع؟ هي فرق طاقة الوضع، وبنعتبر سطح البحر طاقة الوضع تبعته ايش؟ صفر، واي شيء بيرتفع عنه بتكون موجب، اي شيء تحته ايش؟ سالب. ولأن الفولتج هي كمية قياسية، وبالتالي يمكن ان يكون موجب او سالب. فالفولتج A و B VAB is always across a circuit element، دائما على طرفي عنصر من عناصر الدائرة الكهربية. يعني لو عندك مقاومة، لو عندك اندكتور، لو عندك كاباسيتور، لو عندك ترانزستور، لو عندك بطارية، لو عندك دايود، دائما وابدا بتحط الفولت ميتر تبعك على طرفيهم حتى تقيس ايش؟ قيمة فرق الجهد المطلق. إذا voltage across the circuit element between 2 points. هذا معناته لو انت حطيت الفولت ميتر على طرفي السلك ما فيش إليمنت بيناتهم، ففرق الجهد بيكون ايش؟ صفر. طيب الآن بدي اياك تركز كويس، لأنه هذا الكلام حيفيدنا وهذا مصطلحات مهمة جدا. لما يكون VA ل B أكبر من الصفر، قيمة موجبة، ماذا يعني ذلك؟ يعني ذلك أن جهد النقطة A أكبر من جهد النقطة B. يعني أنت بتنتقل من النقطة A إلى النقطة B، أنت بتنتقل من هاي بوتنشال إلى لو بوتنشال. أوكي؟ لما بيكون الجهد سالب، أي أن VAB سالب، معناته جهد A is lower than B. جهد A is lower than B. وبالتالي لما أنت تنتقل من الهاي إلى اللو، لما تنتقل هيك من الهاي إلى اللو، أنت في اتجاه الفولتج دروب، بنسميه فولتج دروب. إيش معنى دروب؟ ينخفض. أما إذا أنت انتقلت من اللو إلى الهاي، انتقلت كان هذا لو وكان هذا هاي بالعكس، فهذا بصير فولتج رايز. فولتج رايز. إذا أنت لما يكون عندك في الدائرة الكهربية فولتج دروب، البولاريتي تبعت فرق الجهد تكون موجبة. ولما يكون عندك فولتج رايز، يعني مثلا انت بتنتقل الآن، التيار بينتقل في هذا الاتجاه، هذا الاتجاه هو اتجاه الفولتج رايز، فالفولتج بولاريتي بتكون ايش؟ سالب. اذا اول ما تسمع فولتج دروب بوتنشال موجب، الفولتج موجب. لما بتسمع رايز، اتجاه التيار بمر في اتجاه الزياده في الجهد، فالبولاريتي تبعت فرق الجهد بتكون سالبه. هذه قاعده مهمه جدا، بدي اياك تضلك ايش؟ متذكرها، لانها حتكون معك من هان لاخر الفصل في كل الدوائر الكهربيه. متى تحط موجب متى تحط سالب بناء على فولتج رايز او اتجاه الرايز او اتجاه الايش؟ الدروب. وكلكم بتعرفوا انه VAB بتساوي سالب VBA، بمعنى a voltage drop من A ل B is equivalent to voltage rise from B to A. فيش فرق. انت لما بتجيب الفولت ميتر بتحطه على البطاريه بيعطيك 1.5 فولت، اعكس القطبيه بيعطيك 1.5 بس اشاره ايش؟ سالب. لا يوجد اي فرق ما بين الفولتج دروب والفولتج رايز، لكن الاشاره هي اللي بتطلع معك، وهذه بتهمنا في حل المعادلات الجبريه بعد شوي. لو كان عندك النقطه A اعلى من النقطه B ب 9 فولت، ايش بقول؟ بقول there is 9 فولت voltage drop from A to B. لكن لو انت جيت عكست، اجي بتطلع على من وجهه نظر من B الى A، فانت بتقول انا في عندي فولتج رايز يساوي 9 فولت من B ل A. هذا المسار. اذا لما تسمع فولتج AB، فالمسار تبعك من وين رايح؟ من النقطة A للنقطة B.
اما اذا قلت لك في بي اي فانت بتروح على المسار من بي الى اي. هننتقل الان بعد ما فهمنا موضوع الفولتج. الفولتج هذا بيبذل طاقة لتحريك الشحنات. اذا انا في عندي استهلاك، صح ولا لا؟ طيب انت بتعرف لما قوة تؤثر على جسم لتحريكه على مسافة مقدارها دي، زي هذا الصندوق، لما بتدفعه الى الامام بهذا الشكل بقوة مقدارها اف لمسافة مقدارها دي، فانت بتكون بذلت شغل مقداره هذه القوة في ايش؟ في المسافة. وحدة الشغل المبذول هي نيوتن في متر، لانه الشغل الورك، اذا اجيت انت تقول لي ايش هو الورك، بيساوي اف في المسافة دي. هذه هي نيوتن وهذه هي متر، التنتين مع بعض بنسميهم ايش؟ بنسميهم جول. هذا الكلام احنا بنأكد عليه مرة ثالثة. والانرجي is related to work، لانه معنى كلمة انرجي is the ability to do work. لما انت يكون عندك احساس انه انت انرجيتك وعندك طاقة عالية، معناته انا بتوقع منك ادائك يكون اعلى. لما يكون عندك حماس للدراسة، معناته ادائك في الدراسة حيكون ايش؟ مثمر اكثر لما تكون رايح تدرس وانت مش كتير متحمس. مظبوط ولا لا؟ فبالتالي نفس الشيء في الميكانيكا وفي الطاقة وفي الكهرباء. كلمة energy the ability to do work. اوكي. لما يكون الانرجي is the ability to do work، معناته الانرجي is the same unit as the work. والانرجي لها وحدة ايش؟ وحدة الجول. نيجي الان ننتقل من الانرجي للباور. وطبعا في كثير بيخلطوا ما بين الانرجي والباور. لا، انا ممكن ازق الصندوق هذا مسافة 5 متر في فترة زمنية مقدارها دقيقة، واخر بزق نفس الصندوق ل5 متر في 5 دقائق. انا بذلت شغل يساوي 5 متر في القوة اف، وهو بذل نفس القوة في 5 متر. اذا الشغل اللي انا بذلته هو اياه مع بعض زي بعض، لكن هناك فرق في ايش؟ فرق في الباور. ما هي الباور؟ قدرتي على انجاز الشغل في وحدة الزمن. لذلك بتسمع كثير انه في سيارات الباور تبعتها اعلى، بمعنى انها تقطع المسافة من 0 الى 1 كيلومتر في الساعة في 4 ثواني. سيارة ثانية الباور تبعتها اقل بتروح تقطعها في ايش؟ في 10 ثواني. اذا ايش الفرق بين الاثنين؟ بالرغم من انهم عملوا بقى نفس الشغل، عشان اميز بينهم، عشان يكون في عدل في الفيزياء، فدخلت مصطلح الباور. الباور is the time rate of expending or absorbing energy. اذا الباور والانرجي دخل عليهم الزمن، فصار عندي المعدل الزمني لاستنفاذ لتبديد الطاقة او امتصاصها. واخد بالك؟ يعني انت لما بتجيب البطارية ايش بتعمل؟ بتصرف طاقة. اللمبة اللي مشبوكة في البطارية ايش بتعمل؟ بتمتص طاقة. اذا الكلا التنتين في لهم طاقة، بس واحدة حتكون بالموجب وواحدة حتكون بالسالب. حنشوف هذا الكلام بعد شوية. لكن انا ليش بقول لك الباور هي expending and absorbing the time rate of energy, the time rate of expending and absorbing of energy. لذلك بقيس الباور من خلال مقدار الشغل المبذول على الزمن المستهلك. ومش دائما بكون عندي الشغل منتظم. يعني ممكن اقول انا الباور بتساوي الشغل الكلي على فترة الزمن، لكن اذا كان الشغل ناتج عن قوة غير منتظمة، يعني في لها تغير، وبالتالي الشغل المبذول خلال وحدات الزمن بيكون مختلف. فبالتالي باخذ المشتقة الأولى أو باخذ المشتقة ايش؟ التغير في الشغل على فترة زمنية دي تي. طيب. Example. What is the amount of energy is converted to heat in sliding a box along a floor 5 meter if the force is 400 نيوتن. احنا بمجرد ما نعرف انه انا عندي قوة بذلت على صندوق لتحريكه مسافة مقدارها 5 متر، وهذه القوة 400 متر، والانرجي هذه هي نفس الشغل اف دي، معناته الورك المبذول يساوي الانرجي اللي طالبها في السؤال، هي 400 في 5 بيساوي 2000 جول. طيب لو سألت السؤال بمعنى آخر
What is the power developed in the box if the box is moved in 10 seconds؟ ما مقدار القدرة في هذه اللحظة اللي هي الباور لو كانت العملية هذه تمت خلال 10 ثواني. فأنا عندي الطاقة بقسمها على 10 ثواني بيطلع عندي 200، وال200 هذه بتاخذ وحدة هي جول على سكند اللي هي الوات، اللي هي ايش الوات. باور اند انرجي. كيف نربط الباور والانرجي مع الفولت والتيار؟ لانه انا لما بتكلم فولت وتيار وكهربية الذي يبذل طاقة هو الفولتج، واللي بيستفيد من هاي الطاقة مين؟ التيار. اذا انا ما بنفعش كل مرة اقول الباور بتساوي الشغل على الزمن. بقدرش احسب الشغل المبذول من البطارية على تحريك الشحنة اللي في داخل السلك، لكن بقدر اقيس التيار وبقدر اقيس ايش؟ فرق الجهد اللي هو البوتنشال. طبعا انت بتعرف العلاقة هذه اللي هي الباور بتساوي دي دبليو على دي تي. بعملية بسيطة بدي اضرب في دي كيو واقسم على دي كيو. الطرف مين؟ الطرف الايمن من المعادلة. لما انت تضرب في دي كيو وتقسم على دي كيو كان انت ضربت في واحد ما عملتش حاجة. وبدي ارتبها بالتالي دي دبليو على دي كيو، وظهرت عندي دي كيو اللي هي في البسط على مين؟ على دي تي. الشق الاول هذا هو الفولتج، لانه انا ايش عرفت الفولتج؟ مقدار الشغل المبذول لتحريك وحدة الشحنات، وقلت هو عبارة عن دي دبليو على كيو. اما بالنسبة للشق الثاني في المحاضرة اللي فاتت رقم 1 عرفنا التيار اللي هو احسن رائع جدا، هو عبارة عن تغير في الشحنة بالنسبة للزمن. فباللون الازرق هذا بيصبح الفرق الجهد، واللي باللون الاخضر بصير التيار. اذا تستطيع ان تقدر الباور الذي تستهلكه هذا الكمبيوتر من خلال ضرب فرق الجهد في التيار المستهلك. واذا علمت الباور تبع شاشة التلفزيون اللي انت مركبها في البيت، قال لك عليها 100 واط، وكان فرق الجهد في البيت 200 فولت، فالتيار المستهلك كيف بتحسبه؟ ايوه بتقسم 100 واط على 200 فولت بيطلع عندك نص امبير. اذا قيمة التيار المستهلك من هذا الجهاز هو نص امبير. كيف حسبته؟ من معلوماتي عن واحد من هذول الثلاثة. ودائما وابدا اي جهاز انت بتشتريه بكتب لك الباور كونسمشن تبعته. The power absorbed or supplied. مين اللي بيمتص؟ المقاومة. مين اللي بيزود؟ البطارية مصدر الطاقة. By element، كلاهما يسمى element، البطارية والمقاومة يسمى element، is the product of the voltage across each element times the current. والآن لأن التيار له اتجاه وفرق الجهد له polarity، ففي عندي إشارة موجبة للباور وفي عندي إشارة سالبة للباور. لما تكون الإشارة موجبة معناته هذا الجهاز يمتص طاقة. اللي بيمتص طاقة بياخد إيش؟ إشارة موجبة. كنا نسميها إيش؟ delivered to. إيش مع delivered to؟ يعني هنالك طاقة سلمت إلى الجهاز اللي هي المقاومة. أو الجهاز امتص طاقة. الجهاز امتص طاقة بياخد إشارة موجبة، ولازم الجهاز اللي بيمتص تطلع إشارة الباور تبعته موجبة. أما اللي بيزود باور is supplied by the element فبيكون سالب. لذلك لما بتحسب الباور تبع البطارية هتلاقيها بالسالب، لما تحسب الباور تحت المقاومة هتلاقيها بالموجب. دائما وابدا اي element بتطلع الباور تبعته بالسالب اعرف انه هذا مصدر طاقة، واي جهاز الباور تبعته بتطلع بالسالب فهو مستهلك للطاقة. هذا بيقودنا الى انه انا بدي احدد من خلال الكرنت دايركشن والفولتج بولاريتي play a major role in determining the sign of the power. احنا اتفقنا الان انه اللي بتكون اشارته موجبة هو absorbing، واللي بتكون اشارته سالبة هو ايش بيعمل؟ supplying. طب كيف بدي احدد الكلام؟ من خلال البولاريتي تبعت الفولتج والكرنت، وهذا بيقودنا الى الباسيف كونفكشن او باسيف ساين كونفكشن. ايش معناه؟ معناته كيف نحدد الاشاره بناء على اصطلاح حنتفق عليه جميعا. خد بالك معايا من المثال هذا. انا عندي
فرق جهد ما بين النقطتين هدول على الاليمنت اللي باللون الاصفر، مش معروف الشيء هذا الاليمنت، قد تكون بطاريه، قد تكون مقاومه، قد تكون دايود. المهم التيار يتدفق في هذا الاتجاه. بسال حالي سؤال، التيار يتدفق في اتجاه الفولتج دروب ولا الفولتج رايز؟ دروب. فولتج دروب. طالما التيار بيتجه في اتجاه الفولتج دروب معناته الباور عندي بالموجب، current in the direction of the voltage drop، الفولتج بيكون بالموجب، وبيكون عندي البي بيساوي موجب اي في في. وفي الحاله هذه بحكم على الجهاز هذا انه absorbing باور. خذ مثال على هذا الكلام. هلقيت هذه الاليمنت انا بعرفش ايش هي، ولكن اتجاه التيار رايح في اتجاه الهاي، من اللو الى الهاي، اذا هذا فولتج رايز، وبالتالي بتوقع البولاريتي هاي current in the direction of voltage rise، البولاريتي تبعت الفولتج السالب، وبيكون عندي الباور في الحاله هذه بالسالب، اذا انا عندي سبلاينج باور. طيب خذ لك بعض التمارين عشان تتقوى في الموضوع. انظر الى هذا الشكل. فرق الجهد 4 فولت، عليك ان تحدد البولاريتي واتجاه التيار من اتجاه فولتج دروب. احسنت. اذا هنا موجب في موجب ايش بيعطيني؟ ليش؟ لانه التيار في اتجاه الفولتج دروب، فهنا بيعطيني 12 فولت. طب خذ لي بالك من هذا المثال. ماذا ترى؟ لا دروب. ليش؟ لانه هي التيار طالع من هنا وصل لهنا، فاهم علي؟ طالع من هذا تريك هذا. ايوه. اذا هذا ايضا الفولتج بولاريتي دروب بياخذ اشاره موجبه، وفي الحاله هذه بيكون عندي الباور بيساوي 12 فولت، وهذه الاليمنت از ابزوربينج باور. نيجي للمثال الثاني. لاحظ اني انا خاشش من التيار بالسالب طالع الى الاعلى، فولتج رايز. اذا بتضرب فبيطلع عندك سالب، لانه الفولتج بولاريتي في الحاله هذه ايش بتكون؟ بالسالب، وبتضربها في قيمه التيار. طيب نفس المثال اللي خدعنا فيكم، لاحظ هنا التيار وين رايح؟ رايح من السالب للموجب. ما تفكرش انه عكس هذا، لا، هذه اشاره سالبه هنا، فهو رايح من السالب الى الموجب. هذا فولتج رايز، فولتج رايز. اذا البولاريتي بالسالب، وبالتالي بياخذ ايش؟ سالب 12. اذا الباور تبعتك سالب 12، ومعنى الباور سالب في الحالتين هدول، اذا هذا الاليمنت از سبلاينج باور. اذا هاي الاليمنت ايش؟ سبلاينج باور. نيجي الان لقاعده الكونزرفيشن اوف انرجي في كل الدوائر الكهربائيه. عشان تتحقق من صحه حلك لازم دائما وابدا summation of power بيساوي زيرو، بمعنى power is supplied تساوي power absorbed، بمعنى انه power absorbed تساوي سالب power supplied. لما بتاخذهم على الطرفين بيساوي صفر، بيلغوا بعض. اذا البطاريه اعطتك 200 فولت 200 واط، المقاومات اللي في الدائره امتصت 200 واط، هذا حيطلع معك في الحلول. اذا the total power supplied by the circuit is balanced by the total power absorbed. هذا من ضمن الشروط الاساسيه تبعتنا. والان نعود الى موضوع الطاقه مره اخرى، لانه زي ما انت شايف اذا كانت العلاقه باور بتساوي W على T، فمقدار الطاقه بتساوي الباور في التي، صح ولا لا؟ ولذلك الشغل المبذول اذا انت عرفت الباور اللي بيسجل على الجهاز، لو ضربته في الفتره الزمنيه بتقدر تعرف قديش كم جول تم الايش؟ استهلاكه. واشاره التكامل هذه لانه احنا بنتكلم على القانون العام. لما بتكون الحاله متغيره، الباور مش طول الوقت 200، مره بتكون 200، مره بتصير 100، مره بتطلع 150، فلما انت تكامل، ايش معنى التكامل؟ انك انت بتاخذ على الفتره الزمنيه هذه كل القيم وبتجمعها مع بعض حسب الداله اللي موجوده معك، من الزمن تي بيساوي صفر الى الزمن تي. لكن الصوره المبسطه انه الانرجي ايش بتساوي؟ بتساوي الباور في الزمن، واللي هي الشغل بتساوي الباور في الزمن. an energy source مصدر للطاقه، وطبعا هنتكلم كهرباء الان. force constant current مقداره 2 امبير لمده 10 ثواني. to flow energy to flow through the bulb، مصباح كهربي.
اذا كانت مقدار الطاقه 2.3 كيلو جول is given off from the light and heat. مقدار الاشعاع الحراري والاضاءه اللي حصلنا منها من اللمبه عباره عن 2.3 يعني 2300 جول. calculate the voltage drop across the bulb. انا ايش البيانات اللي عندي؟ عندي التيار اي بيساوي 2 امبير. لما بحل اي سؤال الزمن تي ايش بيساوي؟ 10 سكند، والانرجي بتساوي 2.3 كيلو جول. الان ايش طالب منك؟ تحسب الفولتج. طب ايش علاقه الفولتج؟ وين المعادله اللي بتحسب هذا الكلام؟ ما هي علاقه الفولتج مع الطاقه؟ هل انا ايش عرفت؟ الفولتج اي بي بيساوي الشغل على الشحنه كيو. الشغل اعطاني اياه في صوره انرجي 2.3 كيلو جول. طب الكيو ما اعطانيش اياه، لكن بقدر احسبها من وين؟ من خلال التيار والامبير. اذا بما ان التيار بيساوي كيو على تي، اذا كيو ايش بتساوي؟ اي في تي. اذا لو ضربت 2 في 10 ايش بيطلع لك؟ 20. اذا انت مقدار الشحنه اللي عندك 20 كولوم. هذه ال 20 كولوم بتكون عباره عن 2.3 2300 على 20، فبيطلع معك الحل. اذا ده توتال تشارج. انا بتهمني ليش؟ لان انا مسبقا بعرف اني عشان احسب مقدار الطاقه فبدي اجيب مقدار الجهد، بدي اقسم الطاقه على مين؟ على الشحنه، فاضطريت استخدم التيار اللي اعطاني اياه فطلع معايا. اذا ذا فولتج دروب ايش بيساوي؟ مقدار الشغل المبذول اللي اعطاني اياه 2.3 على مين؟ على كيو. اذا مقدار الفولتج دروب اكروس ذا لايت بلب از 115 فولت. مثال اخر. How much energy does 100 watt electric bulb يعني مصباح كهربي consume in 2 hours؟ لاحظ هنا how much energy. الانرجي يا شباب لها عدة قوانين، ولكن هو ايش اعطاني؟ اعطاني 100 واط. اوكي، هذه ال 100 واط هي الباور، واعطاني الزمن تي بيساوي 2 اور، يعني 2 ضرب 60 عشان احولها لدقيقه، ضرب 60 عشان احولها لمين؟ لثواني. مظبوط ولا لا؟ الان طالما اعطاك الباور واعطاك الزمن، ايش طلب منك؟ هاو ماتش انرجي. اذا الانرجي ايش بتساوي؟ الباور في التي، فبضربهم في بعض. اوكي، اذا بلاقي القانون تبعي 100 ضرب 2 ضرب 60 حتى اختصر هذا كله مع بعض، فبيعطيك 720 كيلو جول. 720 كيلو جول مقدار الطاقه المستنزفه. هيك بترككم مع سؤال بسيط، بديش اكثر عليكم المسائل. هذا السؤال بتحلوه في البيت حتى تكونوا مسيطرين على الموضوع. وطبعا انا في نهايه المحاضره بتمنى تكونوا فهمت معنى الحقيقي للجهد، معنى الحقيقي للفولتج، وكيف تعرف الفولتج بولاريتي، وكيف تعرف الباور ساين كونفكشن. وحتى نلتقي في المحاضره القادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.